السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي محبي ومتتبعي ومشجعي قناة فتح حسان تيرف وفتح حسان، كي دايرين خوتي؟ هانيين، احوال طيبة، نهاركم مبروك، صباحكم مبروك، صبحتو بخير، كلشي مزيان، الحمد لله ونشكره. خوتي، بالنسبة للكينتي ديال البارح، بزاف ديال الاخوان قالوا لي بان الفيديو وصل معطل. هذا راه خارج اخوتي على الاراده ديالنا، لان المشكل ماشي من عندنا، المشكل حنا الفيديو اللي حنا بكري، الفيديو مليوح مع 9:30 ديال الصباح. ما هذا هو المشكل اللي كيوقع لينا بارفوا، وكنعتذروا يعني ما لان مشكل خارج على الاراده ديالنا، ماشي بيدينا. لان الا غنديرو حنا الفيديو معطل اصلا، علاش غادي نديروه؟ ولاش غنضيعوا فيه وقتنا ونضيعوا فيه وقتكم ونضيعوا فيه بزاف ديال الحوايج داخله تمايا. دونك خوتي، كما قلت لكم كنعتذروا على سميتو، رغم ان ماشي حنا السبب، وكما كنقولوا وكلنا عليهم الله. بالنسبه للاخوان ديالنا لي زابوني ديالنا، يعني كانت باش نقولوا شدينا الكينتي ما شديناش، ما فتناش بونيس 3 في الحقيقه، مي عندنا اوردر وعندنا ديزوردر ديال التيرسي، لان درنا جوج ديال لي باز، درنا واحد بالسبعة اونطيط اكس اكس، ودرنا واحد بقى عندنا الشك في لو سات، ودرنا عاوتاني اكس 7 اكس. الاخوان اللي لعبوهم بجوج لي زابوني، يعني اللي لعبوا هادو بجوج داو اوردر وثلاثه ديال الديزوردرات ديال التيرسي، والاخوان اللي لعبوا وحده فيهم اما اوردر ديزوردر واما جوج ديال لي ديزوردر ديال التيرسي. هادشي اللي كاين بالنسبه لي بونيس 3. تسوقنا لي بونيس 3 مزيان، مكانش عندنا فيهم مشكل، لان ديجا الكنز كان عندنا سوقري الا بغيت تقول. السات خلاص، السات راه عطينا لكم في لابواط نوار غانيون، وعاوتاني لا ديرنيير مينيت جا هو نيت غانيون، وقلنا لكم الكورسه بانها غادا تكون ديفيسيل. على اي كنعاود نجدد الاعتذار، لانه خارج على رغم انه خارج على الاراده ديالنا. كنبغيو المتتبعين ديالنا يعني يبقاو على خير وما يتقلقوش من القناه. دونك خوتي خواتاتي، غادي ندوزو للكينتي ان شاء الله ديال اليوم، اللي غادي يكون في اونغل le 22/7/2020. réunion 1 course 4 nocturne atli 2875. كاين الروكيل ديال 25 متر ابارتير دي نيميرو 9، يعني من الواحد حتى ل8 غادي يمشيو 2875، ومن 9 إلى 14 2900. لا كورد غتكون اغوش، تيران صابل 14 البارطون. الديبار غادي يكون مع 7:15 التوقيت ديالنا ديال المغرب. الملاحظه الاولى في الكورسه، كما عاود سبق وقلت لكم، كاين ملاحظات اخرين غنهضروا عليهم في الاخر ديال الفيديو، لان غنجمعوا لكم اليوم كلشي عاوتاني لا ديرنيير مينيت لابواط نوار اكسيتيرا في فيديو واحد باش توجدوا على خاطركم اللعب. دونك بالنسبه لهاد الكورسه هادي، ردوا البال ولعبوا بذكاء وبحيطه وحذر، لان لا كورس حمقى، ستون كورس ديابوليك، عندها ان نديس نف كما جرت العاده،
بحال الرايه كحله فلا بلاج. دونك ما نساوش بان لو باسي ديالها كيدخلوا فيه طواكر خانزين، سيرتو في لا كاتريام و لا سانكيام بلاص. اذا بنادم يلعب بحيطه وحذر ويرد البال ويحاول ما امكن يدير اون باز سوليد وما يخممش شنو يلوح اللور. كما كنقولوا بنادم خاسر خاسر ما يخممش شنو غادي يلوح اللور. دونك مي تكون اون باز طري سوليد. اذا غادي ننتقلوا خواتاتي للتحليل ديالنا. وما تنساوش الله يجازيكم بخير والله يكبر بكم. ما تنساوش لي لايك، هذا راه فضل منكم وكرم منكم وليس امرا منا. كنشكر كاع الناس اللي كتثق فينا واللي ثقت فينا واللي وضعت فينا الثقه ديالها وانضمات جديده كذلك للقناه. كنقول لهم مرحبا بكم وسط خوتكم في قناه فاتحه سانتير، في قناه الجميع، قناه الكل، قناه الاصدقاء. كنشكر كذلك كاع الناس اللي كتدعم وتشجع القناه، سواء خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن او comme je passe le bonjour et le remerciement pour aux parieurs du monde qui nous encouragent et qui assistent à nos vidéos sur notre chaîne. كنقول لي زابوني ديالي بالصحه والراحه. دابا العيد هانتوما ضمنتوه. البارح الا ما كان والو هاد الايام هادي من هنا للعيد دبروا راسكم ما تقلقوش علينا. نتمناو خير نتمناو خير، غير كنبسطوا شي شويه وصافي. بون يلا اخوتي غادي ندوزو ان شاء الله التحليل ديالنا وغادي نبداو بالرقم واحد. لو نيميرو 1 هادي فيميل نانا عندها 7 سنوات، ريغوليير على العموم يعني معقوله على العموم. كتكون مزيانه سوا ديفيري سوا نو، ما عندهاش بروبليم يعني كتجري بالصباط وبلا صباط. درت هاد الباركور 6 المرات جبت منه 4 سيتادير 4 سور 6 سور سو باركور. عندها ان طري بون كرونو في هاد الباركور هذا نيت ديال 1:13 قرطيطه. جات اون بروميير ليني. دونك بالنسبه لهاد لو هذا راه سي الا بغيتي تقول هي المضاد الوحيد لو غرون فافوري، وكنتمنى ان داكشي اللي في بالي يتحقق. داكشي اللي في بالي نتمنى انه يتحقق، وهي انها تكون غانيونت، رغم ان غيكونوا معها لي مال ولي هونغر. يعني غتكون شويه القضيه بالنسبه لها مزيره شويه، مي كنتمنى على اساس انها تكون فلا كومبينيزون غانيونت وتقدر تزكاني، علاش لا. دونك بلا ما نقول لكم بور اون بلاص، راه ديجا بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا خواتاتي لو نيميرو 3. هاد الرقم 3 هونغر عنده 8 ديال السنوات، اني با ريغوليير جيدي ني با ريغوليير. دار هاد الباركور 3 د المرات جاب فيه شفنجه، يعني 0 سور 3 سور سو باركور. اللي مهم هو انه جا اون بريمير ليني هاد المره او بريباري بور هاد لا كورس هادي، و كونفي لان بون بيلوت. راه سيل ريست ساج جيدي، كنقول لكم راه سيل ريست ساج الا بقى في لي بون زالير وما هزش الرجيلات ديالو اتونسيون، راه il peut créer une belle surprise في لاريفي. دونك انا غنغامر به وغنحتفظ به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالي. وعلاش لا الا ساعدو الحظ ما يكونش في لو تيرسي. عفوا. دونك غادي ننتقلوا خوتاتي لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4. هاد لو نيميرو 4 هونغر
عنده 9 سنوات، بدا كيكبر شويه، مي إلي تري ريغولي، ما عنده كيكون مخير سوا ديفيري سوا نو، ما عندوش مشكل تا هو يجري بصباطو ولا بلاش بحال الان. ديبيت اونغل، اول مره غادي يدير اونغل، ولكن ماشي اول مره غيدير لا ديستونس، لان ديجا داير لا ديستونس دي زوتر بوديوم ما عندوش معاها مشكل. جا اون بروميير لين اي بيلوتي بار جيلورميني، راه بو كريي اون سيربريز في لاريفي. دونك انا غادي نغامر به، غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي اون فان دو كومبينيزون ان شاء الله. غادي ننتقلو خوتي خواتاتي للنوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 7، الرقم 7. هذا الست كوري مع الطريز في لونطرينمون، اول مره غادي يخرج على الحساب، غادي يخرج في كورسه على حساب ديريو. غادي نشوفوه شنو غادي يدير، اللي سيرتو انه جا في لا بروميير لين وكونفي الان بيلوت اللي هو دافيد طوماه. دونك الست، هذا الرقم 7 راه هونغر، عنده 9 سنوات، ريغولي دون لونسومبل، يعني معقول على العموم. دار هاد الباركور مره واحده ما جابوش، كانت في 2014، يعني في 2014 كان ديسكاليفيا. اليوم غادي يمشي اون بروميير ليني وقريب لا ليميت دو ركول. كما قلت لكم وكونفي الان بون بيلوت اللي هو دافيد طوماه. هاد العود هذا الى لونطرينمون اللي بداها مؤخرا في الكوري الجديد مع لونطرينور الجديد، عطات الاكل ديالها، ومع دافيد طوماه و اون بروميير لين راه il peut créer une belle surprise في لاريفي. دونك انا غادي نغامر به وغادي نثق في طوماه وفي دريوه، وغادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص، وعلاش لا ما يجيش الكوري في لاريفي. جي دي كوري ديال لونطرينمون، كوري في لونطرينمون. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 8. هاد الرقم 8 هونغر، عنده 7 سنوات، يعني في الاوج ديال العطاء. ريغوليي دون لونسومبل تا هو، يعني معقول على العموم. ديفيري دي بوستيريور بور لا بروميير فوا، يعني محيدين له الصباط من القدام لا بروميير فوا في لا كارير ديالو، يعني في المسيره ديالو. جا في لا ليميت دو ركيل، كونفي اباري، يعني سي ان طري بون بيلوت اباري هذا، وسيرتو في لي بيست بلاط اتونسيون راه il peut se placer. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلو ديريكتومون لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 10. هاد لو نيميرو 10 هونغر، عنده 9 ديال السنوات، ريغوليي مي با تو طافي، سيتادير نص نص. دار هاد الباركور 4 ديال المرات، جاب منه 2، يعني عنده لا مويان ديال 50% في الباركور. حتى هو ماشي عندوش مشكل، بحالو بحال الان والكاط، يعني ما عندوش مشكل سواء كان ديفيري ولا يعني ديفيري ولا بالصباط ديالو ولا فيري، ما عندوش مشكل، سواء محيد الصباط سواء بصباطو. هاد الديس كان كيركب عليه دوجار اللي هو لونطرينور ديالو، هو دائما اللي كيدخلو. اليوم عاطيه الان بون بيلوت سيباستيان اوليفيي. المشكل هو ديك 25 متر ديال الركول، يعني الا تعامل معاه اوليفيي مزيان وشد معليه شي فودوطات من الاول ودار يعني انطلاقه مزيانه، شتي هاد الديس هذا
الا دار عنده المشكل في الانطلاقه، الا مشى دار انطلاقه مزيانه في الديبار وحط لابوينت فيتاس ديالو وشد معاه لي شوفو دو تيت، راه غادي يبقى غادي هكاك حتى لاريفي. هاد لو 10 هذا راه il peut se placer. attention. دونك انا غادي نثق فيه وغادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي بور اون سوربريز، وغادي نعطيه لكم حتى نتوما. سي نورمال، الفيديو راه موجه لكم كاملين. غادي ننتقلوا خوتي خواتاتي لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 12. هذا الرقم 12 هونغر عنده 8 سنوات، ريغولي 3 سير 3 سير سو باركور. دار هذا الباركور هذا 3 د المرات، جابهم بثلاثة فلاطلي، جي دي فلاطلي 3 سير 3 فلاطلي، ودار جوج في نفس التيران عاوتاني وفي نفس المسافة، مي في المونطي ما جابهمش. الا جمعناهم بجوج غتولي عندنا 3 سير 5، 3 سير 3 فلاطلي اي 0 سير 2 في المونطي. هذا دليل على انه في الكروسة احسن من المونطي. دونك كيتفاهم مزيان مع البيلوت ديالو اللي هو في نفسو لونطرينور ديالو، سون بيلوت اونطرينور اللي هو داير صوار. هاد لو 12 هذا مالغري يعني لو ريكول ديال 25 متر، راه il peut intégrer في la combinaison gagnante ou placée. دونك اوتوماتيكمون غنحطوه بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. عندنا لو 13 النوتر كونكيرون اللي هو الرقم 13، لو نيميرو 13. هذا هونغر عنده 7 حتى هو راه في الاوج ديال العطاء ديالو. 7 راه ريغولي دون لونسومبل، يعني معقول على العموم، كيكون مخير ديفيري دي كات. غير هو هاد لو 13 هذا راه بعض المرات كيتقب ليها عينيها كيعورها، ولكن راه سيرار. يعني انا قلت لكم بعض المرات كيديسكاليفي، كيجيبها غادي مزيان مزيان مزيان. بعض المرات كيدير اللعيبه. نتمناو انها ما تكونش ديك اللعيبه اليوم. دونك واحد على واحد في هذا الباركور، ان سور سو تراسي. كان هاد جا فيها 12 وكان مروندي لا ديستونس بان كرونو ديال ان 13 يعني عنده ان بون كرونو بحالو بحال الواحد داير ان 13. كان مروندي لا ديستونس اللي هي نتوى قلنا فاميلا، وهاد لو 13 دار فيها ان 13 كان مروندي لا ديستونس حتى هو. الاخر كان كانا بديك الكرونو، هذاك كان جا بروميي، وهذا جا ان 13 كان جا دوزيام، مي ماشي في نفس الكورسه. اتونسيون باش ما تقولوش هذا جا بروميي وهذا جا دوزيام في نفس الكورسه، نو، دي كورس ديفيرونت. دونك بالنسبه لهاد لو 13 هذا، راه سير كومي با دو بيتيز الا ما دارش البساله وبقى زوين، راه غيكون اما غانيون اما في لا كومبينيزون غانيونت. مي اكونديسيون قلت لكم ما يتقبش ليها عينيها كما العاده. مره كيتقب ليها عينيها، ونتمنى انها ما تكونش اليوم. دونك اوتوماتيكمون غيكون بور اون بون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي نهضروا على واحد العود غادي هو الاخر، هو لو 14. راه تقدروا ما تلقاوهش في لا سيليكسيون، لان انا ما لقيتش له بلاصه في لا سيليكسيون ديالي اللي غادي نعطيكم. مي انا راه غادي نلعبو باش نكونوا واضحين، وهادشي اللي بغيت نهضر لكم عليه شويه. هو لو نيميرو 14. هاد لو نيميرو 14 هو ريغولي
دار هاد الباركور 7 ديال المرات جاب منه 3، ولكن مع مرور لا ديستونس دائما كيمشي في لا بروميير لين، ماشي بحال اليوم جا اون دوزيام لين. ولكن في لا ريغولاريتي ديالو و ديجا داير الباركور وعارف التيران وعارف الخبايا ديالو، نقدر نرشحو لا 5 بلاص، نقدر نرشحو بور ان 5 6 بلاص. دونك هادشي علاش قلت لكم انا ما غاديش تلقاوه في لا سيليكسيون، ما غتلقاوش في لي سيربريز، مي انا راه غادي نلعبو، وهادشي علاش هضرت لكم عليه شويه باش تاخدو منه الحيطه والحذر. الاخوان اللي كيجروا بالاكس ممكن انهم يعني يرشوا به، لان يقدر يجي 5 و 6، علاش لا. دونك خوتي خواتاتي، الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا ديال اللي شوفوا. غادي نلقاو دي زوتور شوفوا ما هضرناش لكم عليهم، اذا ما لقيناهمش في لا سيليكسيون غادي نلقاوهم في لي سوربريز. دونك غادي ندوزو اوتوماتيكمون لا سيليكسيون ديالنا باش من بعد ان شاء الله غادي ندوزو لي زوتر اكسيون. بالنسبه لا سيليكسيون ديالنا غادي تكون كالاتي. la sélection de la chaîne Fatih Hassan Turf de 8 numéros pour le quintet du 22/7/2020 غتكون 100 1 13 3 8 12 10 7 et 4. Je répète, 1 13 3 8 12 10 7 et 4. الأرقام الثمانية لقناة فتحي حسان تيرف الخاصة بالكينتي ديال 22/7/2020 اللي غيكون في أونغن مع 7:04 بالتوقيت ديالنا ديال المغرب هم 1 13 3 8 12 10 7 و4. أعيد 1 13 3 8 12 10 7 و4. بالنسبة لي سيربريز عندنا جوج ديال لي شوفو اللي هما 5 و6. بالنسبة قلنا لي سيربريز ديال القناة هنا 2 نيميرو اللي هما لو 5 اي لو 6، 5 و6. بالنسبة لداك لو 9 اللي كتشوفو هنايا ديجا دار هاد الباركور 3 ديال المرات جاب منو 2. كيتفاهم مزيان مع سينات اللي هو لو بيلوت ديالو. كنظن هاد النف هذا الا دار ان بون باركور، يعني دار ان بون باركور وبقى في لي بون زالير، راه ممكن انه يتجليسا في لاريفي. هادشي علاش قلت لكم اخوتي بان الكورسه راه حمقى، يعني ماشي سي تري ديفيسيل ا ديشيفري. كاينين دي شوفو اللي هما في المستوى كيخصهم يتلعبوا بحال هاد لو 9 هذا، بحال لو 14 اللي هضرت لكم عليه قلت لكم يقدر تجليسا 5 و 6. كذلك هاد لو 9. دونك هادشي علاش قلت لكم لعبوا بذكاء وبحيطه وحذر، ونقلبوا على ان باز سوليد
ونتكاو بلا تزقريم وبلا حشومه. دونك خوتي خواتاتي، بالنسبه كملنا لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو دابا ان شاء الله لابواط نوار ديال القناه. لابواط نوار ديال القناه غادا تكون كالاتي. عندنا لو 13، عندنا لو 1، عندنا لو 12 et le 8. دونك وعيد بالنسبة les 4 numéros de la boîte noire de la chaîne Fatiha Ceinture pour le même quintet sont 13, 1, 12 et 8. 13, 1, 12 et 8. الأرقام الأربعة العلبة السوداء الخاصة بقناة فاتحة سانتير في نفس الكينتي ديال هاد النهار هذا ديال لو 22 هي 13 واحد 12 8. 13 واحد 12 8. غادي ندوزو ان شاء الله لا ديرنيير مينوت وما يتبعوها، وغادي تكون كالاتي. لا ديرنيير مينوت عندنا لو نيميرو 1 رقم 1. بالنسبه لو شوفال اكومبانيون عندنا الرقم 12 لو نيميرو 12. بالنسبه لي سوبليمون عندنا 3 وعندنا 14 لو 3 اي لو 14. هذاك لو 3 راه تو او ريان. هذاك لو 3 راه تو او ريان. دونك أعيد لا ديرنيير مينوت لو 1 الواحد، اكومبانيون 12 12، سوبليمون عندنا 3 وعندنا 14 3 اي 14. بالنسبة للكورسة راه احتمال باش غادي يكون فيها ان سويفي. بالنسبة للكورسة راه احتمال باش غيكون فيها ان سويفي. دونك قلبوا عليه من الفوق من التحت من الوسط، يعني سي تافو دو لو ديكوفرير. يعني قلبوا على السويفي نتوما اللي خصكم تلقاوه. ما عرفتش بالضبط، ممكن تكون 3 4، ممكن تكون 1 2، ممكن تكون 4 5، ممكن تكون 7 8، ممكن تكون 8 9، ممكن تكون 9 10، ممكن تكون 12 13 14، ممكن تكون 12 13. هذا هو المشكل. دونك لعبوا على هذا الاساس انه غادي يكون ان سويفي. بالنسبه لا ميثود ديال لانوي، بالنسبه لا ميثود ديال لانوي اللي كنعطيوكم كل كورسه كتكون عندنا بالليل. هاد لا ميثود اعطينا جوج ديال لي شوفو. هاد لي شوفو بجوج يا اما كيكون منهم واحد او لا كيكونوا بجوج او لا ما كيكون منهم حتى شي واحد. مي احتمال انه يكون منهم او موان يكون منهم ان ا لا ريفي. وإلا كانت الكورسه غتكون خايبه راه يقدروا يكونوا بجوج بهم. هاد لي شوفو هما الكات و 6، الرقم 4 والرقم 6. هادي لا ميثود دو نوي باش كنخدمو. عاطينا اليوم 6 وعاطينا 4 لو 4 و لو 6. هاد الارقام بجوج سوا 1 سوا 2 سوا اوكان حتى واحد. دونك الربعة 6 يا واحد يا جوج يا حتى واحد. سي نوتر ميثود اللي كتخدم بها القناة ديال فاتحة سانتير بوحدها، هي اللي عندها كما كنقولوا المفتاح ديالها. دونك خوتي خواتاتي، الى هنا نكون قد انتهينا من تحليل من لا كومبينيزون من العلبة السوداء ولا ديرنيير مينوت، وكذلك الملاحظات على الكورسة. كنتمنى لكم عواشر مبروكة ونهاركم مبروك، والله يدخل علينا وعليكم هذا الشهر بالصحة والسلامة والهنا والرزق إن شاء الله.
وكذلك على سائر المغاربة داخل وخارج أرض الوطن، وكذلك المسلمين في جميع بقاع أنحاء العالم. كذلك نتمناو عواشر مبروكة وصحة جيدة لسيدنا نصره الله. دونك خوتي، عواشركم مبروكة مرة أخرى، وما تنسوش دعواتكم من أخوكم فتحي حسن، والله يوفقكم والله يجيب التيسير والله يجيبها سمينة. ودائما الحيطة والحذر من مرض كورونا، بنادم يلتزم بحال راه باقي الحجر، الكمامة ديالنا، النظافة، يعني بنادم يبعد ما يسلمش، يعني ماشي عيب هادشي، راه ماشي عيب، راه بنادم كيحمي راسو ويحمي الاخر ويحمي عائلته، والله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والى اللقاء.